Salam alaikum, marhaba bikum معنا في notre vidéo concernant la cas pratique numéro 3. Très précisément, c'est un cas de ensemble 5, ensemble 6, prof monsieur Amjar. On va essayer de le traiter. On voit cas numéro 1. Elle est disponible sur le site de la faculté. Voilà, غنبداو ان شاء الله l'exercice ديالنا. اول حاجه نديروا واحد القرايه باش نعرفوا الخدمه اللي تابعنا ونمونسيونيو لي شوز اللي غادي نستعملوهم. دونك les capitaux propres de la société A Tilami au 31/12/2019 se représente ainsi avant la répartition, très important, avant la répartition du bénéfice. يعني قبل ما يديروا le bénéfice. Donc انا اللي غادي ندير le bénéfice ديال هذا العام. Capital social 4500 actions, 900 000 dirhams libérés du 3/4 depuis 2018. Très important هذه النقطة هذه. Le réserve légale 45000 درهم, réserve facultative 250 000, report à nouveau moins. Mais qu'on a fait un report à nouveau moins qui est un report à nouveau solde débiteur. Et compte fait le 9 في quatrième position كتحط بالموان في البيلون. Résultat net de l'exercice net كنعنيو بها que net d'impôt. Donc ما غاديش نقصوا les faits d'impôt كيف ما شفنا في la partie الاولى او في la première vidéo dédiée au cours. Donc voilà, la première des choses عندنا لي زانفورماسيون. لانفورماسيون اللي غنحتاجها دونك باش غادي نبدا لا ريبارتيسيون ديالي هي لا ريزولطا نيت. كما قلنا لا ريزولطا نيت هي اللي كندير ليها لا ريبارتيسيون. دونك اول حاجه غنحط لا ريزولطا نيت اللي هي 700,000 درهم. فوالا، وعاد نشوف لو بروجي دو ريبارتيسيون كيفاش غادي يدوز، كيفاش غتكون هاد لا ريبارتيسيون هاد العام هادي، حيت ممكن تختلف من عام لعام على حساب لي بيزوان د لونتربريز، صوف شي حاجه اللي اوبليجي بار لا لوا. كيف ما قلنا اول حاجه اللي اوبليجي بار لا لوا راه هي لو ريزيرف ليغال. انا هي لو ريزيرف ليغال. Voilà. عندنا le réserve légale, attribution d'un intérêt statutaire. ملي كنسمعوا un intérêt statutaire هو le premier dividende. Réserve facultative, le solde sera attribué aux actionnaires à titre du super dividende. Le solde يعني après le réserve facultatif من بعد ما نحسب لو réserve facultatif غيبقى لي ان solde. يعني غادي نحيد لو réserve légal وغنحيد le premier dividende وغادي نحيد le réserve facultatif غيبقى لي ان solde sera attribué aux actionnaires à titre de super dividende. داكشي اللي بقى غنعطيه les associés à titre de super dividende. Les réserves facultatives sont de 30,000 dirhams. Le dividende doit être un nombre entier. مهمة هاد المعلومة، غادي نشوفو هادشي كامل. دونك فوالا غنبداو لا بروسيدي في الطابلو. Présenter le tableau de répartition du bénéfice. Bénéfice. Les montants هنا ولا نديرو لو كالكول. عندي أول حاجة كيما قلنا لو résultat net de l'exercice qui est de 700,000 dirhams. فوالا هادي تري امبورطون. ولكن قبل ما كنبدا في لا بروسيدي ديال لا ريبارتيسيون ديال هاد ليكزيرسيس اللي هو مثلا 2019، خاصني نشوف بعدا قبل واش لي زيكزيرسيس اونتيريور يعني 2018 وقبل واش خلاو ليا ان روبور ا نوفو كي دو موان، يعني لي ان روبور ا نوفو سول ديبيتور. كاين عندنا ان روبور ا نوفو سول ديبيتور. اول حاجه غنحيد لو روبور ا نوفو كي لو سول ديبيتور. دونك ما كيركزوش عليها بموان 80,000. نحيد بعدا داكشي اللي ديال لي زيكزيرسيس اللي مشى، هادو سون لي ديفيسيت اللي بقاو من العام اللي فات. خصني اول حاجه نحيدهم. عاد غندير لا ريبارتيسيون ديال هاد العام اللي قلنا كتبدا ندير السولد الاولاني 620,000. عاد غادي ندير دابايا لو ريزيرف ليغال. لو ريزيرف ليغال واخا ما كيوضحش لينا لو طول هذا، حنا عارفينو كي دو 5% من لو بينيفيس. لو بينيفيس ابخي ما نحيد منو الغوبور نوفو سول ديبيتور ماشي 700,000 تا نحيد، حيت هذا راه سي ان بيرت. ملي غنحيدها من لو بينيفيس هذا هو لو بينيفيس اللي غيبقى عندي هو 620,000. دونك غندير لو ار ال ريزيرف ليغال 620,000 فوا 5%. ولكن خصني ندير لا كومباريزون كما قلنا مع 10% دي كابيتال سوسيال. فوالا هاد ليطاب هادي دائما كنوضحها مزيان لانه تري امبورطون. فوالا نحاولوا نديمونطريوها مزيان. اول حاجه غيخصني لي زيرف ليغال افون 2019 اللي هما ايغالا 45,000 درهم. غنحتاج لو كابيتال سوسيال اللي هو هنا دو 900,000 درهم.
وعاد نحتاج لو ريزيرف ليغال ديال هاد العام اللي هو 620000 فوا 5%. فوالا غندير الكالكول ديالي باش يكون داكشي بيان ديطايي. غندير الكالكول ديالي. غندير اولا نحسب لي ريزيرف ليغال كومولي. لي ريزيرف ليغال كومولي. كيفاش كومولي؟ يعني فيهم دو ان موان ان بلس ان اللي هما 45000 بلس 625000 فوا 5%. واحد وثلاثين ألف. دابا غادي نزيدها على لي زونسيان ريزيرف ليغال ونشوف شحال ولا عندي في الكومول ديالهم، لان كما كتعرفوا ما خصنيش نديباسي 10% ديال الكابيتال سوسيال اللي باقي ما حسبتش. غنحسبها هي الاخر، هي 76000. الا خدينا 10% ديال الكابيتال سوسيال شحال تعطيني؟ هي 90000. هادي هي لا ليميت. دونك جي با ديباسي لا ليميت. دونك فوالا راه غناخذ 31000 كامله. شي يجي ديباسي لا ليميت راه كنقصها. دونك انا ما خصنيش نديباسي 90000. هنا باقي ما وصلتهاش. فوالا غناخذ 31000 كامله. ونيفو د ريزيرف ليغال غناخذ 31000 كامله. باينه. نمشيو دابا نقدروا نديرو ان سولد، نقدروا نكملوا. دونك غنمشيو حنايا سولد نيميرو 2. شحال غيبقى لينا؟ 620. نحيدو منها 31000 غتبقى لينا 589000. اش غنحيد منه؟ لو سوبر ديفيدوند او لو بريمير ديفيدوند افون سوبر. كما كتعرفوا الكالكول ديال لي سوبر ديفيدوند كيتكالكولا على لا بارتي ليبيري. لا بارتي ليبيري هنا عندنا غير لو 3 sur 4 كي ليبيري. دونك غنشد 900000 هاد بريمير ديفيدوند que la partie libérée اللي هي de 3 sur 4 fois le taux اللي هو 6%. فوالا غتعطينا هي 40500. سولد نيميرو 3. دونك فوالا نقدروا نديروش هاد كاع كل خطره نديرو لو سولد، ولكن حنا مشينا غير كنديرو لا ديفيرسيفيكاسيون دي ميثود باش كلشي يفهم. فوالا عاد عندنا ان ريزيرف فاكولتاتيف. هنا راه غادي انا بالترتيب، راه ماشي غادي دير مانيير لي الياتوار، غادي بواحد الترتيب. هاهي الريزيرف ليغال ها هو الاول. هذا دائما كيسبق، هذا افون كلشي، ولكن من كندوي على ان. ها لو ريزيرف ليغال هو الاول، سوبر ديفيدوند هو الثاني، والثالث هو لو ريزيرف فاكولتاتيف. هاهي دابا لو ريزيرف فاكولتاتيف هو الثالث اللي قلنا شحال ديجا حاسبينو لينا 30000 ار اف ولا ريزيرف فاكولتاتيف. ما عنده لا ليميت لا والو، داكشي اللي قالوا لي نقصو دو 30000. شحال هو السولد الرابع؟ هو 518 و500. يعني كنحيد دابا. قال هنا غادي بالترتيب كيف ما قلت لكم، بقى غادي بالترتيب. نحيد هادشي باش يبان لينا شنو كاتبين. قال لك لو سولد سوغا لو سولد. ملي كيدويو على لو سولد راه كانت حيت لو ريزيرف ليغال، حيت لاتريبيسيون، حيت لو ريزيرف فاكولتاتيف. يعني كيهضروا على هاد لو سولد هذا اللي هو 518500. Solde sera attribué aux actionnaires à titre de super dividende. هادك لو سولد غنعطيه à titre de super dividende. Les réserves facultatives خدمت بهم. Le dividende doit être en nombre entier. كيفاش en nombre entier؟ يعني ما تكونش فيه الفاصله. هادوك لي سوبر ديفيدوند باش تفهموني كيتقسموا سولون لي سوبر ديفيدوند. يعني لي ديفيدوند الثانيين كيتقسموا باغ اكسيون. دونك غادي نشد لو سولد je le divisais sur le nombre d'actions. وهذاك لو نومبر خصو يكون اونتي، ما فيش الفاصله. يعني ما خصش تكون الفاصله. هادشي ماشي مشكل، ساهل. اول حاجه غنسد لو سولد اللي هو 518500 سور لو نومبر داكسيون. راه كانوا عطاو لينا هو 45000. ها هو 4500 اكسيون. 4500 اكسيون. شحال غتعطيني 4500 اكسيون؟ الا حسبتها دون مانيير غتعطيني 115.22. هنا قال لك خذ ان نومبر اونتي. ان نومبر اونتي ما ديرش ليه عندك شي واحد يمشي اروندي ولا شي حاجه. لا هنا ماشي ارونديسمون، غتاخذ غير لو نومبر اونتي اللي هو 115. يعني غتاخذ غير 115 غتفرقها ا تيتر سوبر ديفيدوند. غتبقى ليا واحد 0.22. هذيك 0.22 فوا 4500. علاش فوا 4500؟ باش نعرف شحال من 0.22 شاطت.
دونك هادشي اللي غيبقى غندي سو فورم روبور ان نوفو سولد كريديتور يعني بلوس. هذاكشي اللي كيبقى ما كنقسمو ما والو كنروبورتيه. هذيك علاش كنقولوا روبور ان نوفو سورا روبورتي ا لاني بروشين. عاد نشوف اش غندير فيه. دونك فوالا فاش غتحسبوا راه ما تعطيكمش هنا 1000 مي في ليكزيرسيس تلقاو 1000. علاش؟ لان ا باز 518500 الا قسمنا على 4500 عطاتنا 150 فيغول بزاف ديال لي 22. دونك اوتوماتيكمون غندير واحد لارونديسمون غير باش يخرج ليا صحيح. درت حيت ملي غنديرو 0.22 فوا 4500 هادو غير سي عاديين. هادشي بنادم ما تعطيني 990 صافي. غادي ندير لو بروف دار لا ارونديسمون ردا 1000 حيت هنا ما خداش كلشي. دونك فوالا غير دي انسيدون الكالكول. فوالا ليسونسيال هو كيفاش نفهم لو كونسيبت. دونك فوالا قلت ان 115 كي ان نومبر اونتي sera distribué à titre de super dividende يعني 115 fois 4500 باش نعرف شحال غتعطيني هي 517500 و لو ريست اللي غيبقى. دونك نقدر ندير كاع حاجه واحده اخرى. 518500 ناقص 517500 غتعطيني 1000. 1000 سوغا غوبورتي ا لاني ان بلس 1 اللي هي 2020 ان شاء الله. عاد نشوفو عاد نديرو لا ريبارتيسيون ديال. دونك فوالا جيسبر تكون هادشي باين. عندنا قلنا سوبر حسبناه. دونك راه اون ديجا ديمونطري الكالكول. غتكون هي 517500 يبقى السولد روبور نوفو. قلنا سولد كريديتور ملي كيكون بلوس كنحطوه سولد كريديتور 2000. فوالا هادو هما لي كالكول اللي درت هنا. هاد لابارتي حيت مبقاش عندي ليسباس راه اون ديمونطري في لوطرو سلايد. فوالا غادي نكملو دابا لي زيكريتور كونطابل. حيدت هادي او نشوف لك كيسيون تاني. كالكولي لا تاكس سور برودوي دي زاكسيون. لي برودوي دي زاكسيون شنو هما لي برودوي دي زاكسيون؟ لي برودوي دي زاكسيون باش نديمونطريوها مزيان هما لو بروميير ديفيدوند بلس سوبر ديفيدوند. اش كيعطيني؟ ان ديفيدوند global هو لو برودوي دي زاكسيون. هاد لو ديفيدوند جلوبال ليطا كتاخد فيه واحد لو بورسونتاج سو فورم دون تاكس. فوالا لا فيسكاليتي غتشوفها في اس 5 وغتفهموا لا تاكس. لو برينسيپ دو تاكس هو اي حاجه ربحت فيها دونك جو رياليز ان بينيفيس كنخلص عليه لامبو ليطا كي دو 15%. هنا 15% يعني كنشد لو بروميير ديفيدوند اللي هو غنحاول نرجع ناخدو. نحاول ناخدوهم في جوج دقه. لو بروميير ديفيدوند او لو بروميير ديفيدوند كان شحال؟ وهذا ك 40500 وغنزيدو عليه لو سوبر اللي كان كبير هو 517500. غنجمعهم بجوج وغنحيد منهم وغادي نحيد منهم لا بارتي قلنا عندنا بريمير ديفيدوند 44000. بريمير ديفيدوند 40500 هذا هو البروميير ديفيدوند بلس سوبر اللي هو 518500 غنجمعهم بجوج عطاونا اسمحوا لي هنا 517 و500. دونك فوالا غادي نصححها. هي 508 500000 558000 مع فيها الخمسه واجد صعيبه في النطق. 558000 فوالا هذا هو لو برودوي كامل لي زاكسيون كي ريبريزونط 100%. انا خصني نحيد من واحد 15% قلنا كنعطيوها ليطا سو فورم دون تاكس. هادشي اش كيقول لك كالكولي لا تاكس سور لو لي برودوي دي زاكسيون. اولا خصنا نعرف شنو هما لي برودوي دي زاكسيون. هما هاني صوبتهم عاد نحيد منهم لا بارتي دي تاكس كي ريبريزونط 15%. من نديرو لا تاكس ايغالا و 5 زيروات فوا 15 ايغالا 83700 درهم دو تاكس. فوالا ملي كنقولوا تاكس وهذا الحساب كامل كتعني بان راه كاين انغوجيسترومون كونطابل ديالها راسها. فوالا
خاصني نعرف دابا لابار، حيت كما قلت هاد لابار ديال من لو بروميير بلس لو سوبر لابار دي زاسوسيي، حيت لهم واحد لابارتي عطيتها ليطا. دونك شنو غادي يبقى لهم؟ راه ما غنعطيهمش 558 الف، راه حيت منها واحد لابار. دونك لابار دي زاسوسيي هي لو ديفيدوند جلوبال، يعني لو برودوي توتال 558 الف ناقص 83 الف و700. لو ريست هو اللي غادي نعطيه سو فورم دي ديفيدوند نت. كنقولوا نت، دونك دائما نت كتعني نت دامبو، حيت لي في دامبو. فوالا. جي في لو كالكول بور لا كيسيون نيميرو 2. غنمشي دابا الكيسيون نيميرو 3. عطاونا واحد لي ديتاي خص يرد لهم البال لو جور دو ليكزام، ميم لي كو سي ام خص يرد لهم البال. حيت لو كونسيبت سي با توجور باش انني غير نفهم البروسيدي ونعرف راسي راه كندير. انا خصني نفهم هذاك الشيء راه عنده دي زامباكت سور لونغوجيسترومون كونطابل. اي معلومه راه كتامباكت ليا لا كونطابيليتي ديالي. Voilà, les dividendes ont été virés au compte bancaire des associés le 15. Donc, les dividendes, فرقناهم le 15. Où les TPA a été réglé à la préception. كنقول la préception هي دار الضريبه de 36 2020 par chèque. Voilà, هادو غير يعني كو ملي قسمنا ما عطيناش كلشي على فوا. عطينا لي ديفيدوند في لو 15 5 و لو 36 عاد خلصنا لي زامبو سور هادوك لي ديفيدوند اللي عطينا. دونك فوالا غندوز دابا ندوز للجورنال. دابا خصني نعقل، سمحوا لي خصني نعقل على كاع هذاك اللي كاع داكشي اللي درت ليه لا ريبارتيسيون. كان عندي ان غوبور نوفو تا هوايا، ريزيرف ليغال، الفاكولتاتيف. هادو ما تنساوش راه جمعناهم. دونك هادو راه مابقيتش غناخذهم من الطابلو، ولكن غناخذهم من الكالكول الثاني. دونك عندي ثلاثه الحوايج اللي فرقت: الغوبور نوفو، الريزيرف ليغال، الريزيرف فاكولتاتيف. هادشي كلشي من جا من الريزولطا نيت اون انستونس دافيكتاسيون. شنو هي الريزولطا؟ هي داك الريزولطا نيت اللي كتكون عندي فين في لاكتيف كنديرها في باسيف، لانه غادي ندير ليها لا ريبارتيسيون اون انستونس دافيكتاسيون، وغنشوف فين فرقتها. الا عقلتوا معايا، اول حاجه حسبت ان غوبور انوفو سول ديبيتور، اول حاجه 1000. ثاني حاجه ان ريزيرف ليغال 1140. حاولوا تحفظوا لي كونط. ثالث حاجه ان ريزيرف فاكولتاتيف 1152. وغنحط لي نومبر شحال كانت عندي الريزولطا اون انستونس دافيكتاسيون. كانت هي 700 الف، هي اللي كانت عندي في البيلو. نحيد منها ان غوبور نوفو ديال 80000 درهم اللي نقصنا، اللي كانت بالموان. لو ريزيرف ليغال كان 31 الف. دونك فوالا، حاولوا الناس اللي يبداو معايا ليكزيرسيس بداو بورقه وستيلو باش تعرفوا هاد لي دون. لو ريزيرف فاكولتاتيف دو 30 30000.